السلام عليكم مشاهدي ومتابعي قناة الشرق الأوفية داخل أو خارج أرض الوطن. اليوم قرب من كلية الحقوق هنا في مدينة طنجة جبنا لكم شقة للبيع، عبارة على مشروع الكراء، خصوصا فهو موقع استراتيجي قريب من الجامعة ديال الحقوق و l'FST هنا في مدينة طنجة بوخالف. هنا كاين شقة في هاد المجمع هذا اللي كتشوفوا، فأنا كنصور لكم كيف حال كتساراو على رجليكم. فأنا هذا هو الدور ديالي عزيزي المشاهد، ربما قنوات أخرى ما كتصورش على برا تحفظا، وانا كنحاول ندير هاد الخدمة هادي رغم ان الناس يقدروا يعرفوا البلاصة، فانا كنصورها. فالمتابعين ديالي الاوفياء يستحيل انهم ما يتصلوش بيا باش يشوفوا الشقة واخا يكونوا عارفين البلاصة ديالها. عندي متابعين تبارك الله والحمد لله، عمري جبرت معاهم شي مشكل، ولا يحشمنا. على اي عزيزي المشاهد، هادو هما الجنبات ديال الشقة، وعلى بركة الله غادي ندخلوا ونشوفوا الدخلة ديالها اللي كيف كتقولوا لي دائما صور لينا الدخلة ديال العمارة باش نديو فكرة. ها انت عزيزي المشاهد، هذه هي الدخلة ديال العمارة. العمارة كتكون من 3 طوابق او 4 طوابق عفوا. الشقة ديالنا جات في الطابق الاول، كيف ما كتشوفوا هذه الدخلة ديالها. فهي كتكون من 2 ديال الغرف، صاله، كوزينه، حمام وبالكون. هذه هي الصاله اللي نظرا ان الطلبة كيجيو يكريو هنا فكيبغيو انهم الصاله كيكونوا 3، كل واحد كياخذ غرفة والثالث كيدير صاله على شكل غرفة كما كتشوفوا مقسمة بال contreplaqué. هذه هي الاطلاله عزيزي المشاهد، الاطلاله ديالها هي البلاصة اللي كنت كنصور لكم منها المجمع. هذه هي الصاله، المساحة ديال الشقة 74 متر، 2 ديال الغرف، صاله، كوزينه، حمام وبالكون اللي جا في المطبخ غادي تشوفوه. ال couloir هذا اللي غادي يدينا نشوفوا الغرف بجوج وكذلك الحمام والمطبخ. الغرفة الاولى عزيزي المشاهد الاطلاله ديالها كذلك على الشارع. بالنسبة للثمن فهو 50 مليون سنتيم، شقه للبيع قرب من الجامعة هنا في بوخالف، كليه الحقوق وكذلك l'FST. شقه عبارة على مشروع اللي بغى يشريها ويبقى يكريها للطلبة هنا في مدينة طنجه. الاقبال ديالها في الشتاء كتكون بزاف، وكذلك الصيف يمكن لكم تكريوها الكراء اليومي بحكم انها جات قريبه من شاطئ باقاسم. ولا بأس للذكر، العمارة فهي عبارة على مجمع سكني كيتكون من 4 طوابق. الشقة ديالنا جات في الطابق الأول، العمارة ما عندهاش مصعد. المساحة ديال الشقة 74 متر، كتكون من صالة، 2 ديال الغرف والحمام اللي أمامكم والمطبخ والبالكون. بالنسبة للثمن فهو 50 مليون سنتيم. إلا بغيتو تزوروها أو تعرفوا عليها المزيد من التفاصيل تواصلوا معايا على الرقم اللي كيبان لكم في أسفل الفيديو. هذا هو العرض اليوم، ونتلاقاو في فيديو جديد. إلى اللقاء.